أنت الآن لا تشعر به. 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 أنت الآن لا تشعر به، ولكنه سيأتيك في ظلمة الليل. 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 ولكنه سيأتيك في ظلمة الليل، وستراه بعينك. وستراه بعينك. وستراه بعينك. وستراه بعينك. وستراه بعينك. وستراه بعينك. لا لا لا، لا، لن أرى العفريت. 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 بل ستراه. بل ستراه. بل ستراه. بل ستراه. بل ستراه. من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ أنا العفريت الذي مسك. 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 أنا الذي أساعدك على حفظ كل شيء. أنا الذي أساعدك على حفظ كل شيء. أنا الذي أساعدك على حفظ كل شيء. أنا الذي أساعدك على الحفظ كل شيء. أنا الذي أساعدك على حفظ كل شيء، وبسرعة فائقة. وبسرعة فائقة. وبسرعة فائقة. وبسرعة فائقة. وبسرعة فائقة. وماذا تريد مني؟ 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 ستكون شريرا مثلي. ستكون شريرا مثلي. ستكون شريرا مثلي. ستكون شريرا مثلي. ستكون شريرا مثلي.